في السيكونس هذيا مش نكملوا لا ديرنيير بارتي ومش نركزوا عليها اللي هي لا ديرنيير بارتي ليريتاج سبيسيالمون في جافا مش ندخلوا شويه فيه بعمق. ولكن باغ لا سويت في لي ليسون الاخرين باش نزيدوا اكثر في ليكزيكسيون نتاع لي انستركسيون نتاع جافا. ولكن مهمه برشا هذيا باش نعرفوها ليريتاج. علاش؟ على خاطر لهنا نقربوا اكثر من الكونسيبسيون اورينتي اوبجي، وهي حقيقه مهمه برشا بقدر اهميه سانتاكس نتاع جافا. لازمنا كي نكتبوا بجافا لازمنا ديما نخموا اون اورينتي اوبجي. لهنا جينيرالمون وقت اللي اون بريزونت احنا معناتها الديزاين نتاعنا والكونسيبسيون كامله نتاعنا نتاع السوليسيون اللي باش نقدموها نتاع لابليكاسيون نتاعنا باش يكونوا فورم دو بليزيور كلاس مربوطين ببعضهم. واكثر ليزون موجوده هي لا ليزون ديريتاج. باش ناخذ ليكزامبل اللي هي لا كلاس دي ولا كلاس ديريفي خلينا نقولوا لا كلاس في اللي هي اللي ريتم الكلاس بي. دونك لهنا كيما تشوفوا في الشيما باش نلقاو ان سبيسياليزاسيون ماشيين من البي للدي، والعكس ان جينيراليزاسيون من الدي للبي. البي اللي بوكو بلو جينيرال كو دي. دونك لهنا فما انفيزيبيليتي موجوده ما بين الكلاس بي والكلاس دي. الفيزيبيليتي لهنا ونجموا نشوفوها اترافيغ سيت اكزومبل لا توا ما بين كلاس بي وكلاس دي يكون عن طريق سواء برايفت سواء بروتكتد. برايفت معناتها تولي الفاريابل هنا الكلاس ديريفي ما عادش عندها الحق كومبليتمون باش تاكسيدي للاتريبيو نتاع الكلاس مير. دونك فير اتونسيون ا سا. مي وقت نحطوها بروتكتد تولي عندها الحق باش تاكسيدي له. تبقى لي زوتر كلاس اللي هما نغيت با ما عندهمش الحق باش يدخلوا كو سوا برايفت كو سوا بروتكتد. دونك كوميم لا كلاس بي تنجم تعطي بالوراثه كيلكو اتريبيو، وتنجم زيد كيف كيف تسكر على كيلكو اتريبيو بار لو مون برايفت باش ما تخليش يتعدى للكلاس في وما تخلي بروتيجي. مثلا باسورد اتريبيو اسمه باسورد ولا بونت باس نحبوا نبروتيجيوه، ما نحبوش ان كلاس كي غيت لاكسيد. هذه اكزامبل وين نجموا نستعملوا ريالمون برايفت. ولكن اذا كان نحبوا نعملوا ان باساج من كلاس لكلاس، من كلاس مير لكلاس في، من كلاس مير لكلاس ديريفي، نستعملوا جينيرالمون بروتكتد. وهكاك نسمحوا هالباساج هذايا ومن غير ما يكون اكسي بوبليك. لهنا ثم حاجه مهمه برشا واللي هي كيف تابعه لغيتاج اللي هما لي دو كونسيبت سوبر وذيس. خلينا نتفقوا في ذيس نقصدوا بها الكلاس اللي احنا فيها. مش ناخذ باي اكزومبل this.x رسوا x معناتها نرجع للكلاس لاتريبيو الفوقاني بالكل اللي هو x this.x دونك رسوا x شكون الاكس اللوطاني اللي انا في وسط الميثود. وكانه عندي ان بروميير فاريابل x تابع لكلاس الكلها وثم ان بتيت فاريابل لوكال موجوده في وسط الميثود. باش نفرق ما بيناتهم ما نجمش نعمل اكس رسوا اكس يولي ما نعرفش ما هي الفاريابل جلوبال وما هي الفاريابل لوكال. باش تكون فاريابل جلوبال تقول this.x وباش تقول راهي فاريابل لوكال تحطها ديريكتومون اكس. دونك هذه بالنسبه لكلمه this. وثم كلمه زاد كيف سوبر زاد كيف باش نعيط الاكس مثلا والا ان كونستركتور اللي هو جاي من كلاس مير من كلاس البعيده الفوقانيه بالكل. دونك نجم يكون عندي اكس لوكال نتاع ميثود صغيره اكس اتريبيو جينيرال ولا فاريابل جلوبال نتاع الكلاس اللي انا فيها. وكيف كيف سوبر ان اوتر فاريابل اللي هي موجوده في كلاس مير. وكيك قاعد نعاود نستعمل في نفس الاتريبيو في نفس الاتريبيو نتاعي بنفس الاسم من 3 بلاس ديفيرونت ونقصد بهم هنا 3 فاريابل ديفيرونت ولكن استعملت نفس الاسم. دونك لهنا الحل شنو؟ اني استعمل كلمه سوبر بور دير الكلاس مير l'attribut نتاع الكلاس مير باش نقول this باش بور دير l'attribut نتاع الكلاس اللي انا فيها وبدير ديريكتومون x نحط ديريكتومون لا فاريابل مش حتى x a b c نابورت كيل فاريابل باش نقول راني لا فاريابل. دونك في اللوسون هذيا شفنا اسونسيالمون كيفاش اون كونستروي ان كلاس لازمنا نحطوا لها دي زاتريبيو اي دي ميثود ولي ميثود هذوما كيفاش باش نعيطوا لهم اترافير لي زوبجي. حاجه اخرى سي تري امبورطون باش اون ديفيني معناتها ان كونستركتور واذا كان ما حطيناهش اكسبليسيتمون اوتوماتيكمون الكونستركتور موجود مي فارغ مي كوميم لازمنا نعيطوا له بور كونستروير لوبجي.
واذا كان حابين نبدلوا فيه نجم نعيطوا له بنفس الاسم واللي هو يكون عنده اسم نفس الاسم نتاع الكلاس ون كونستروي به لوبجي نتاعنا. البوان الثالث نتاع الكون دوا روتونيغ احنا ريالمون هو كونه نجم نصنع دي باكيج الكود اللي كتبته والباكيج هذا نعاود نعيط له دون دوتر كلاس ونعاود نستعمله دون دوتر كلاس. لوبجيكتيف بليتو ا روتونيغ الرابع اللي هو استعمال لي زانترفاس ولي كلاس ابستريت هذوما يصلحوا برشا وشفناهم كيفاش سون تري اوتيل في pour les codes ou essentiellement les codes الكبار برشا. L'héritage avec le mot extant donc une classe mère وفي donc عندهم لهنا le mot extens نكتبوا بيناتهم وهكاك تولي j'assure la relation بين la classe fille et la classe mère.